سؤال تسألني برشا مرات: علاش شدة صحيح في حب الذات؟ أول خطوة في رحلتنا المزيانة اللي باش نعيشوها مع بعضنا، وأول حاجة لازمنا نعرفوها، علاش حب الذات مهم؟ حب الذات مهم على خاطر يحط أساس لعلاقتنا مع رواحنا، وكيف نمارسوا حب الذات نوليو نقبلوا رواحنا كيف ما احنا ونقدروا قيمتنا الحقيقية، وهذا بالطبيعة عنده تأثير صحي على احترامنا لذاتنا. حب الذات فيش مهم زادا؟ مهم في اتخاذ قرارات أكثر صح، سواء في الشخصي ولا في العملي. ترى قولي قداش من مرة زعما خديت قرار وبعد قلت يا أخي علاش عملت في روحي هكا؟ تفكر قداش من مرة. ونزيدك حاجة، أثبتت الدراسات في المجال هذا اللي العباد اللي يتمتعوا بتقدير عالي للذات قادرين على تطوير صورة إيجابية على رواحهم وإيمانهم بقدراتهم وقدرتهم على تحقيق أهدافهم، وهذا بالطبيعة على خاطرهم أكثر مرونة في تعاملهم مع غيرهم وفي مواجهة الشدائد وردود الفعل السلبية. عرفتوا توا علاش حب الذات ماهوش أنانية؟ هيا توا نقولكم نحبكم برشا، وملتقانا المحطة الجاية في رحلتنا المزيانة. حب روحك، الدنيا كلها تحبك. حب روحك واغزر روحك بعين كبيرة، على خاطر انت الأولى.